السلام عليكم. ضعافيت هاد. ويلا واخا السيف ما ضعف اليوم، كان واحد الهجوم، اش غنقول لك، المسافة صفر يعني. المسافة صفر. هذا الشيء هذا احسن مصطلح السي. هذا قال لك ال client سيدي، حنا قالوا الدراري راه ما بقاش، بصح راه ما كانش بقى عندنا اليوم. راه عرفتي شحال كان فيها اخويا بشعيب وسال، كان عليه طلب كثير. اخر تلوينه واخر تلوينه يعني اللي جات لنا المحل هي هذه، حيت كانوا كيقولوا ما بقاش ما بقاش. بالنسبة للناس ال clients اللي قالوا لكم نتوما راه ما بقاش، راه جبناه، ها هو اختي، جبناه من ال dépôt. اخر تلوينه ديالو هو هذا شانيل في ال Prince de Galles، شي حاجة واعرة و original وحر. هذا راه كيدير 600 درهم، باقي في التخفيضات 200 درهم، واليوم هو الاخراني، يعني بقى الحد هو الاخراني. نهار الاثنين اختي غتجي غتاخديه ب 600 درهم. هذا ها هو الولاد ديالك لونين السك في اللون. هذه راه كاشمير صوفه. ترى كاين واحد ال panache يا خويا بشعيب هنايا. تخيل دابا هذا شانيل مزوج مع الكاشمير ومع ال Prince de Galles. عطى هاد الوصفة هذه غريبه. اللوينات ديالها ها هما اختي، كاينين فيها اللوينات مفتوحين ديال الجرأة ديال البنيتات، وكاينين فيها اللوينات اللي ادميا باقا لهم. انا غادي نوريكم لون بلون ان شاء الله. وبالنسبة للناس اللي باغي، من الاحسن الناس ديال كازا، الله يجازيكم بخير، هجموا عاوتاني المحل. الحمد لله l'équipe راه كبيرة وغادي نرضيو كلشي. كاين السي الحسين، كاين السي محمد، كاين عبد الاله، كاين عبد الجبار الوزير، كاين السي العلمي، كاين بوشعيب، كاين انايا، كاين الرداد. يعني كلكم اختي غادي نتعاملوا معكم وغادي نسربكوكم وغادي نديروا لكم خاطركم ونخليهم ما نديروا معكم. يعني اليوم الاحد، اليوم الاخير في التخفيض ديال كلشي ب 4000 ريال اختي. ها هو هاد الشانل هادي اختي، راه ما تشنتف لك ما حتى شي حاجه، ما تبات لك ما طوال ما حتى شي حاجه، الثوب غيبقى لك كما هو. واللوينات اللي بقاو هادي راه يعني اخر دفعه ديالو هي هادي. ها وبالي اختي قبل ما يسالي، ما كنزربش عليهم السي بشعيب بعدا. ما كنزربش عليهم، ولكن اللي بغيت نقول لهم انا داكشي راه يعني من الاحسن تجي تشوفي الخدمة كيفاش دايره، تشوفي الثوب كيفاش داير ومدعون منسوج، العبار ديالو ما فيهش متر ونص على متر ونص. يعني الثوب كيف كنقولوا طايح نازل سخون، يعني كاع المواصفات الزوينين فيه، خفيف، يعني الثوب بصحة وراحه، غمض عينك واللي هزيتي راه هو هذا كل الوينات ديالو. اليوم والله الا الهضرة ولات كتجينا ثقيله، وحق الله اخويا الا الهضرة ولات كتجينا ثقيله. ما عرفتش انا فين وصلت فين بديت، سمحوا لينا وعذرونا. دابا كنصوروا هذا الفيديو معطل. الهضرة يلاه وصلت هاد التلوينه هذه، جابها الدري من ال dépôt، ها با فيها لون اختي نسيك فلوس. وهذه هي اخر دفعه باش ما تعاودوش تسولوا عليها، اخر دفعه هي هذه. شوف دابا بحال هاد اللوينات اخويا شحال فين غادي تلقاهم دابا بحال هاد اللوينات، راه سطاوني بحال هاد اللوينات. اللون ينسيك في لون، يعني كل واحد كيف كنقولوا. هذا فين عمرني شفت هاد اللوينات انا في شي حاجة ديال الصوف. ها هو شوف، ها هو. ودابا الشانيلات هادوك ها شنو اللي بقى فيهم، يعني الا بغيتي تطلبوا بقى فيهم هذا، بقات فيهم بحال هاد الشكيل هذا، هاد الشكيل هذا خويا سكريني وصيفطي كلشي ب 4000 ريال. هاد الشانيل هذا اختي، هاد الشانيل هذا فيه ثلاثه، بقاو فيه ثلاثه. هاد الشانيل هذا واحد جوج ثلاثه. هادو بالنسبة للناس العشاق ديال القصيرة اختي، ب les bottes، جبلية مخزنيه ديري فيها كلشي. وهذا راه غير ملاقيه، يعني عند الخياط اختي تخسري عليه والو، غير ملاقيه هو واجد. هاد الشانيل هادي ها هي بقات هاد اللوين هذا، يعني هذيك الشانيلات اللي كتشوفوا في الفيديوهات مابقاش سولوا عليهم، سولوا على هاد الشيء اللي غادي نوريكم انا في هاد الفيديو هذا. واليوم ان شاء الله خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، نضرب لكم دويره في المحل ونوريكم عاوتاني شنو كاين واحد اخر اللي ب 4000 ريال. شوف عاوتاني هذا خويا بشعيب، هذا راه فيه واحد السقلي خفيف الداخل واعر. هذا شوف كاين بحال هاد اللوين هذا، هاد اللوين هذا خويا بشعيب حتى هو كاين. هذا عاوتاني هذا لا لون ملكي هذا. ودابا يلاه معايا خويا بشعيب، كاين هاد الكاشمير هادي ب 4000 ريال حتى هي. كاشمير هادي راه كاشمير واعرة وما كتحبم ما والو. شختي هذا واخا ال solde ب 4000 ريال، راه كاع البياسات اللي كنوريهم لك هنا راه ارخص حاجة حسبناها راه دايرة 600 700 درهم، يعني راه كاينها من 600 700 الفوق. ها هما الشانيلات حتى هما هادو ما كاينش فيهم بزاف. بالنسبة خويا بشعيب كاين هذا حتى جوهره دابا بحال هذا في بشعيب راه كلشي 4000 ريال، هذا 4000 هذا 4000، وفيها كاع اللوينات. ها هما اللوينات ديال اختي كاينين هنايا، جيو عندنا المحل اختي. بالنسبة للناس ديال الانترنت هذه تنديروا لكم فيها شي فيديو ديالكم بوحدو يكون خاص. ها هي هذا ديال المحل دابا، يعني ما بقاش عندنا فيها بزاف، اليوم هجموا عليها بزاف، ما بقاش عندنا فيها بزاف اخويا. بحال هادو عاوتاني اخويا بشعيب هما 4000 ريال كما كتشوف معايا. ها هما هادشي اللي بقى فيهم، هادو ها هما اللي بغاهم بالصحة والراحه. كافيار في Prince de Galles كاينين هاد الجوهرات هادو كلهم. هادي واخا اسمح لي الله يرحم لك الوالدين، ارجو المعذره على المقاطعه، ما كنتش تطلق لي شي واحد في هادو باش يبان لهم راه طايح ونازل ونازل بزاف كاع، يعني التويب سخون وخفيف وطايح في نفس الوقت. وعاد كمل. ها هو اخويا. الله يرحم لك الوالدين سيدي محمد. الله يجازيك بخير. الله يكبر بك سيدي، الله يعلي شانك، الله يعلي شانك. ها تفضل. كاينه هذه المليفه، هذه ديال 6000 ريال، هذيك ديك الاميرة الحرة اللي قليله في السوق، هذه كدير 6000 ريال، دابا 4000 ريال، فيها 40 لون. ما يمكنش ليا نوريكم 40 لون دابا فيها كامله، يعني الفيديو غادي يجيني طويل. البقية ديال الشانيلات بحال هادو ها هما 4000 ريال. les crêpes matelassé 4000 ريال. عاد كاينين بحال هادو، بحال هاد البياسات هادو 4000 ريال. ودابا جيو تبعوا معايا هنا خويا، كاينين شي بياسات في ال drap de soie، هادو ما كنصورهمش بالنسبة للناس ديال المحل حيت ما عندي ما نصور فيها. كاينين هاد ثلاثة الصوفه فقط 4000 ريال. هاد الحرير مزوق مع الكريب 4000 4000 ريال. كاينين بحال هاد اللوينات ديال المبرة هما اللي بقاو، الناس كتسول على المبرة، هادو هما اللي بقاو، هاد البياسات هادو فقط هما اللي بقاو بالنسبة للناس اللي غادي يجيو للمحل. وهادو هما السلعة السخيخنه اللي باقا الاخرى، يعني هذا العرض هذا النهار الاخراني فيه هو هذا سيدي بشير. واللي بغيت نقول لهم انا عاوتاني خاص محمد، يعني يجيو للمحل، كاينين شي حوايج كيف قال لكم سمح لي ما يمكنش نصوروا كلشي، ما يمكنش نوريكم كلشي. ما كنصوروا اخويا بشحال، تخيلي هذيك الحبة كطلبها 1000 مرة. هاي داكشي اللي بغيت نقول لك. انا كتزاد علينا خدمة، دابا خداتها وحده وغتبقى 1000 مرة، شحال 999 وحده كنقولوا لا ما بقاش، ونبداو نحزروا فيها، لا اختي راه والله حتى كان عاد وحده، يعني حنا كتزاد علينا الخدمة. اللي غادي نقول لك تجي للمحل شوفي. انا داكشي اللي بغيت نقول لك انا اختي، انا نقول لك زعما من الاحسن الا جيتي للمحل ربما تقدري تاخذي شي حاجة اللي ما شفتيهاش دابا، ما صورناهاش دابا، والثمن اللي هو ثمن زوين. هاوت ها انت خويا بشعيب، هادشي كله 4000 ريال. ها هو كاع ما كنا ناويين عليها ديالهم بالسوسدي ديالهم بحال هاد الجوهرة بحال هادي كلشي 4000 ريال. ما عليكم غير غدا اختي ان شاء الله جيو غدا، راه هاد برومو راه ما عمرها تعاود عند رميسه، ما عمرها كانت بحال، يعني راه شانيلات، تخيل شانيلات دازو 1300 1200 درهم، دازو ب 200 درهم، راه ناض علينا تنحل في السوق كاع، تخاصمنا مع صحابنا. وكاينه هذه نسيناها اخويا بشي ما صورناهاش، هذه حتى هي زوينة، كاشميره كيفاش دايرة واعرة، هذه راه كدير 600 درهم اخر ثمن original، سولي عليها اختي. ها المهم جيو عندنا المحل، جيو حنا راه كنتسناوكم، تلقاونا فاطرين ناضرين على الصباح، جيو في الصباح بكري كنت الدنيا خاوية شوية، فهمتينا؟ باش تبرعي وتختاري على خاطرك. مرحبا بكم. مرحبا ان شاء الله الفجر نصليو هنا ان شاء الله. مرحبا. راه البارح صلاو الفجر الدراري هنا وحلوا direct اخويا. مرحبا سيدي. مرحبا. السي بشعيب اللي بغى يجي عنده راه مخبي شي حاجة هنا حاطها هنا، ها هي حتى هو باغي يرضي ال client ديالو، واخا هو خدامها في التكشيطه، حتى هو اليوم عاوننا الله يرحم بها الوالدين. ها هما الجلبات ديالو، جي عزلي من الطرف. الله يكثر خيرك. هات قلت لك راه شي حاجة ما مصوراش، هي جلابه de face، واخا اسمح لي غنطول اسمح محمد. بشحال دابا داير شي الصورة فيها حبه صاحبي. ها اللي بغيت نقول لك زعما هذاك الشيء بغيت نقول لك جا اختي المحل راه شي حاجة ما كايناش، جلابه هي كتلبس على جوج تلوجو. مرحبا الف مرحبا خويا. بصحة.